هانتوما الاخوان اللي مشتاقين لهذه المنطقة يمكن انهم يشاهدوا. هانتوما هذا هو دوار باب محرز كما كتشوفوا، جا في الشمال مدينة تاونات اتجاه الطريق الوحدة اللي كتأدي للحسيمة. ثم هذيك هي المنطقة ديال الميزاب، ورا داك الجبل فين كيتوجد سوق خلالفة ديال الاثنين. غادي ندوز بكم اتجاه تيجدة، قلعة، تافراوت، بني زروال، العزايب ديال بني زروال. اتجاه كما تشوفوا هذا المنازل اللي موجودة مع الواد هي تتسمى دوار كركرة. ندوزو على المنطقة ديال بني زروال هذه في الجهة الشمالية الغربية ديال تاونات، هذه الطريق ديال الفريشة وسيدي مخفي. تحت كما كتشاهدوا سد سهلة الموجود على واد 3 اللي كينطلق من نواحي ديال تيجدة، ذاك جبل داغيل. ثم هذاك هو سد الوحدة، ماشي سد الوحدة عفوا، هو سد سهلة متواجد قرب مدينة تاونات. هذه هي هاد الديور اللي كتشوفوا هنا سميتهم تيويزة، دوار تيويزة. هذه هي الطريق اللي كتأدي، كتشاهدوا الآن هاد الطريق اللي جاية من تاونات كتمشي لسيدي مخفي وحتى القرية با محمد. هذيك هي تاونات المتواجدة داك الجبل اللي كيتسمى جبل أسطار. يمكن ليا نقرب لكم شي شوية. مدينة هي هذه كما كتشاهدوا الآن، هي مدينة تاونات جهة شمال مدينة فاس. ثم كتشاهدوا الآن رجعنا للقرية، والحمد لله كما كتشوفوا أن مازال الدنيا خضراء ومازال الربيع. غير هو للأسف أن كاينين الناس اللي هجروا وسمحوا كما كتشوف هاد الشجرة ديال اللوز مسكينة في طور الانقراض. الشجار ما بقاتش، اراضي ما بقاش كتحرث، ان الهجرة للمدينة قضات على كل شيء. وبطبيعة الحال لان البلاد ما بقاش فيها ما بقاش كتعطي ثمار، حيث دخلات هذاك العشبة وهي قلبت فيها على علاها. كما كتشاهدوا هذا هو البري، سبق وقال انني شرحت عليه البري. هذه ها هي، هذه دابا هاد الشجره هذه كارموس. وسبحان الله العظيم كما تشاهدوا غنوريكم واحد الحكمه الالهيه. كتشوفوا هاد الكرموسه هذه ها هي جات فوق الورقه. اما بالنسبه للباكوره غادي نتجهوا، هانتوما غتشوفوا ها هي، هذه دابا راها كرموس فوق الورقه. شوف الباكوره سبحان الله، ها هي جات تحت الورقه، الباكور تحت الورقه. والكرموسه كتكون لان هاد الشجره هذه ديال الكرم كتعطينا ثمار مرتين في السنه، لكن العنايه ما بقاتش. ايوا هذا هو الدوار ديال باب محرز فين كنقطن انا، واعوذ بالله من قولة انا. كما كتشاهدوا هذه الشجره ديال الداليه، كلشي كيعرف الداليه. هذا هو ذاك البلوط البلدي. ومرحبا بكم الى بغيتوا تجيو تزوروا هذه المنطقه وتعرفوا عليها عن قرب، مرحبا ودمتم بخير والى اللقاء.